جرات دمعتي زادت لي تنكيد، سخونة تحرق فوق خدي خلاتي مارا. تفكرت الايام والليالي وزمان العيد، وتفكرت رمضان في بلادي الحباب سهرة. يا حسرة عليا وين انا رتميت بعيد، لمن يعذرني يزورني يزيد البشارة. توحشت البهجة ما نطولش نعمل دارة. مشاهدينا السلام عليكم، صحة فطوركم، صحة رمضانكم. راكم في عدد جديد من حصة يوم مع العبي، تعودتوا عليها تجيكم مساء كل يوم في شهر رمضان. لحقنا الايام الاخيرة واليوم رانا ربما تقريبا في اخر عدد. اليوم العدد راهو خاص هنا من اعالي العاصمة، اعالي الابيار هنايا، وعندنا لاعب شاب طلبتوه بكثرة وحنا تنقلنا عنده ولقيناه، لاعب الواعد اللي موجود في الجزائر هو عزيز اماشي اللي راهو هنا اليوم. شوفوا كيفاش يغلبوا رمضان، كيفاش يجوز رمضان تاعو. تبعوا معنا حتى تستمتعوا مع هذا الاكتشاف ديالنا في حصة يوم مع لاعب. السلام عليكم خويا سيد جليل. ça va لاباس؟ اماشي. حمزة مرحبا بك، واش راك؟ راك تبان لي en forme، ما غلبكش رمضان. هذه هي. شوفك انت اللي راك. انا راني من دار لدار، من حومه لحومه، معليش هكذا. ça va ياك لاباس؟ هيا مالا نجوزو وقتنا كيف كيف اليوم، ندورو شوية. مرحبا بكم، اليوم عندكم la journée تاعكم مع اماشي ومعنا جليل تانيت. اسكو ياك؟ اسكو، صاحبي اسكو، انا نعيط له اسكو، عنده jeu تاعو تاع كيما اسكو، انا نعيط له بزاف اسكو. هيا هذه هي. مالا المشاهدين بقاو معنا، رانا في حصة يوم مع لاعب مع اماشي، لاعب الواعد لمدة الجزائر. الناس كاع تهضر عليك، حابين يعرفوك، حابين يشوفوك. مالا اليوم راح يكتشفوك الوجه الاخر تاع اماشي. اماشي خويا راك نضت شوية بكري اليوم. نضت بكري كيما دائما. bon هي رمضان كي يكون عندك شغل obligé تنوض، كيما يكون عندك والو مع السهرة الاخر ترقد. انا بديت ترقد على الفجر كيما كاع les joueurs. Logiquement تسنى الفجر باش تسحر وترقد. ايوا كان نقول لك كيفاش جوزنا la journée تاعك تاع رمضان quotidiennement normal هكذا كيفاش جوزنا؟ Bon هذا رمضان هذا c'est différent par rapport واش جازو رمضان اللي فاتو، parce que la saison مازال ما خلصتش، مازلنا toujours نونطرينيو ونلعبو. Puisque انا نونطرينيو donc ça dépend، الا كان عندنا l'entraînement في النهار دوك نوض انا مع الظهر، نوض le temps تصلي توجد روحك توجد دوزانك باش تروح تونطريني، تروح تونطريني تقتل la journée تاعك l'entraînement تولي تلحق بالفطور. هذه انت من العباد اللي يتقلقوا ويغلبوا رمضان؟ انا ما عنديش حاجة اللي شغل تقلقني، normal، au contraire انا رمضان يساعدني. انت تبان calme بصح فوق ما يبلي عندك واحد les nerfs مخبيه. Non والله ما انا في رمضان très calme، ما عنديش حاجة شغل نتقلق عليها، ونحن رمضان يخرج عليا انا. Les entraînements bien تفيق بالفطور تونطريني؟ عادي عادي، انا même في les entraînements نحب نونطريني تاع قبل الفطور، d'ailleurs même كيما نكونوش نونطرينيو في رمضان نكونوا حابسين كيما كاع les Algériens يحبوا يلعبوا les matchs قبل الفطور، يحبوا يونطرينيو قبل الفطور، هكذاك حنا. Voilà bon انا في السهرة ما نبوجيش بزاف parce que عندي تراويح نحب نصليهم، نصلي التراويح. Après التراويح باينة دوك في الحومه راك تلعب دومي، لا جا في صحابك جاوك عباد ما لا. انا نصلي التراويح في الفرقان، في الفرقان، في الفرقان ما شاء الله، الله يبارك. الله يبارك. وفي ما بعدك السهرة شوية دوم، شكون الخبايز تاعك في ال domaine؟ انا في ال domaine عندي خمسة، والله غير البارح ربحني، كنا نلعبوا فرح بزاف، كاين موح الهابش. وخارج فيك؟ البارح ربحني ما خلانيش tranquille. ما نحبش نخسر في كلش حمد، والله ما نحب نخسر. عادي صحابي خويا بابا ما نحبش نخسر. احكي لي على رمضان ومع مولودي هذا العام جا شوية spécial، ما حبستوش كاع les matchs، Coupe d'Algérie، championnat، les entraînements، Coupe d'Afrique. احكي لي كيفاش كان هذا رمضان اللي كنتو في مولودي؟ كيما قلت les entraînements les matchs obligé les entraînements تبريباري les matchs تاعك. Et وشنو شغل découvert بلي تاني كي تونطريني في رمضان تاني حاجة مليحة، ماشي قال زعما صعيبة. C'est vrai مع الصيام تجيك صعيبة، les matchs من داك يجوك صعاب، par exemple match تاع غيليزان هذاك سوفرينا فيه. C'est bon هذاك الماتش ما كاين سوفريتو فيه، بصح ماركيتنا فيه بيت شباب. الحمد لله وفقني ربي باش ماركيت ال but تاعي تماك. Mais وشنو الحال تماك، كان سخانه بزاف ولعبنا في النهار على 5، وهذيك غليزان ربي معاهم، السخانه اللي عندهم تما، والله c'était difficile هذاك الماتش. احكي لي كيفاش كان عندك هذيك la motivation، كيفاش قدرت تدخل، قدرت تماركي وفي هذوك les conditions؟ Obligé كي تدخل terrain تنسى كلش، تنسى سخانه، تنسى كلش، parce que عندك mission لازم ديرها، لازم تكملها. و je pense que درنا اللي علينا. C'est vrai خسرنا هذاك الماتش، mais bon. هذه même تقول لي بالك هذيك la chance ما حبيتش تعطيها، يعني اللي جاتك زعما كل ما تكون هذيك occasion تدخل تحب profiter ال maximum. ايه voilà، logiquement تكون عندك l'occasion لازم تبين روحك، تبين واش تسوى. Et c'était le cas pour moi، genre premier match تاعي en tant que titulaire، ماركيت ال but تاعي اللي فرحت فيه بزاف. هذه هو ماشي ثاني يهضروا عليك بزاف، نشوفوا les techniciens، les spécialistes، supporters بزاف يهضروا عليك، بعد تلقى روحك من داك ما تلعبش، ما تحسش بلي pression زياده عليك هذه عندك صغير هكذا؟ بالك تكون عندي ضغط ايجابي. انا pour moi هذا ضغط ايجابي، parce que ça fait plaisir كي الناس genre يهضروا عليك بالخير، ça fait un grand plaisir. ومن بعد كي ما تلعبش، genre ماشي حاجه normale، parce que علاش؟ Parce que لي انا مازلت صغير، مازلت صغير، و genre en tant que jeune لازم تونطريني، تخدم، وقت ما جاتك la chance تبروفي، تلعب، تماركي، دير les matchs تاعك. Si ما لعبتش مازالك صغير، لازم تخدم، وهذه هي، هذا هو البالون. Exactement. وكي نحكوا على les spécialistes، ما كاينش كيما علي بن شيخ اللي يحبك بزاف ويضل يهضر. كي نقولوا علي بن شيخ نقولوا قاصدي، اماشي، شيتا، شيخ وزاني، même في l'équipe nationale يهضر على بن سبعيني، على عطال، على عبد اللاوي في l'USMA، يونكوراجي بزاف les jeunes. كيفاش تشوف نتايا les propos تاعو اللي يهضر؟ بن شيخ يحب ينكوراجي les jeunes بزاف، يحب les jeunes بزاف. انا كيما نقولوا عاوني بزاف، عاوني بزاف، يكثر خيره، وان شاء الله وين ما يروح يلقى الخير كيما دار الخير فيا. انت تاخذ les النصائح تاعو؟ Bien sûr، bien sûr. هادو ناس كيما نقولوا سبقونا للبالون، داروا التاريخ، يعني سواء في المولوديه ولا الكره الجزائريه بصفه عامه، genre سابقينك في كلش، عندهم خبره عليك، لازم ترفد منهم مهما يكونوا انتقادات، سواء ايجابيه ولا سلبيه، لازم ترفد كلش من عندهم. عطني النصيحه اللي انت بالك تحب تاخذ بها، بالك عطاها لك بن شيخ تبعتها، كيما قالنا عطال dernièrement، قال لي لازم كي دريبلي تروح تدخل للوسط. بالك انت عفسه راهي في بالك ثاني هكذا، واش قال لك بن شيخ؟ Bon، انا الحاجه اللي ما ننساهاش اللي قالها لي علي بن شيخ، وشغل دائما نتموتيفا بها، c'est que يقول لي دائما دير في روحك confiance، تقدر تلعب وتقدر دير بزاف عفايس اللي شغل يخلوك تروح بعيد. هذه الحاجه اللي ما ننساهاش، و chaque fois شغل نتفكرها باش نموتيفي روحي. انا بديت في البيار، parce que انا في البيار، يعني نسكن قدام ستاد البيار، donc جاتني سهله شغل باش نبدا في les catégories، les petites catégories تاع les jeunes هذوك، parce que في البيار كاين بزاف les écoles تاع البالون تاع les poussins هذوك دراري صحاب. بديت تما، après من تما رحت direct المولوديه. Les catégories jeunes تاعي كامل جوزتهم في المولوديه. Non، لحقتهم benjamin مولوديه، benjamin، وانا كامل les catégories جوزتهم في المولوديه. وقالوا لنا بلي واحد la période كنت ديسبيتي في l'USMA صغير، من بعد عرفنا. Non، ماشي باش نديسبيتي، genre كان عندي مشكل مع واحد l'entraîneur، كنا نشفا كنا minimes، en cadets je pense، en cadets، شغل ما كنتش شغل ما كنتش à l'aise، ما كنتش à l'aise. Du coup شغل كنت نعرف عباد في l'USMA، بروبوزاو لي زعما باش نروح l'USMA. كيما كان الحال راحت هايدايا، زعما قلت بدل ال club ولا كنت صغير انايا. بعد شغل كي لحقت تماك جاتني الحاله شويه bizarre، شغل عباد ما نعرفهمش، les couleurs تبدلوا لي. شغل كنت مع بابا، ضربت لي، قال لي روح تعطينا، قلت له نطلعوا للدار، نطلعوا للدار. هذيك الضربه دائما يقولها لي بابا، دائما يشفى. ماشي، دوك كنا نحكيو على les joueurs صحابك، les jeunes، عرفنا بالاخ. Oui، كيما هضرت لكم، هذا حبيبي، صاحبي، لعب معايا وخويا، نحبه بزاف، نسيم جليل. كيما كتشوف c'était l'occasion، عرفتو يفطر معايا وقت طاحت معاكم سوا سوا، raison de plus. هاوليك حبيبي. Oui، لعبنا كيف كيف مولودية. Bon، انا نعرفو قبل ما يجي المولودية، كي كان يلعب في بارادو، ومن بعد genre كتب المكتوب ولعبت معاه في مولودية. قالوا لي تلعبوا بعينين مغمضين. انا حبيبي متاني كي يلعب معايا، نكذب عليك، الله غالي متاني. انا هضرت فيها مع نسيم، نسيم مع اماشي وغير يشكر فيك خويا، هذه باينه بلي تلعبوا صون. ماشي حبيبي يا اخو، انسان ما شاء الله. تما ما ملي عرفتو الحمد لله، ملي عاشرتو دوك ça fait 3 ans ملي نعرفو، ما شفت منه غير الخير، ما شاء الله، انسان الله يبارك. نشوفوها يبارسي ثاني seniors. وشاو يدير مع les seniors كيما انا ما تجيني شغل bizarre، خاطش نعرفو كل يوم معايا في l'entraînement، نعرفو كاش يخدم في les matchs، على بالي واش قادر يدير تما، وربي يوفقه ان شاء الله. ال point fort تاعو اللي قلت لي عليه déjà في les coulisses، point fort تاعو l'attaque؟ Point fort تاعو ماشي avant-centre mais c'est un buteur. شوف كيما دوك حنا هاد العام بالك دزنا à côté la saison ديالنا، دوك c'est bon مانسكري واحد 16 buts هكذا. وثاني كان فاش يعجبني mentalement il est fort. تسمى malgré وش يصرالو blessure مسكين، غير كيما دار intervention على ال ménisque ديالو ولا شغل ما تبليسا ما والو، ما شاء الله، هذه اللي نشهد له فيها. نمشي ونجول، هي بيضا كلها حمامة يا محلاها. نسهلوا bon باينه الكسر عندكم، ما قداش الوقت هذاك هي. هيا تكل على الله، راح الحال. حمزه على بالي تتشهى. والاشياخ النطقة تظني تنشد. ماشي مالا ال circulation اللي كاينه في البيار ربي اللي يعلم بها. رمضان ندور ب moto، يا انا ندور ب moto parce que في البيار هذه سيركالا كارثه. كامل يجوزوا على البيار، اللي يحب يهبط الباب الواد يجوز على البيار، اللي يحب يطلع لدير ابراهيم شراقه يجوز على البيار. إيه بزاف، moto جوز خفيف ظريف تما. الليل يطول، كيفاش هاد القلب يصبر عليها وينساها؟ الوردة البيضاء ما بغاش قلبي ينساها. مرحبا بك. لاباس؟ Ça va خويا العزيز؟ Ça va صاحبي؟ خويا جينا، قال لي عندك سنه واعره برا. اه ما محاجب حمزه على بالي. هيا وليد سكر هنا، وليد البيار. Bien sûr، وليد حومتنا. قلنا عليه، Bien sûr، وليد فاميليا، ان شاء الله يعطوا له la chance برك يخليوه يلعب، خاطر عنده واش يبيع شكون. كاع تبعوا في. Bien sûr. ماذا بينا. Bien sûr، عندنا هذا، bien sûr عندنا هذا، عندنا برام كي مازال ان شاء الله يبينوا مازال. ان شاء الله، ان شاء الله. هيا شوفوا شي يدير مالا زيد باش نروحوا. جيب لك المحاجب حمزه. في دار السلطان قرا تاريخك يا مغرور، سيدي عبد الرحمن يا الولي مول الزيارة. باب جديد والكودية وباب خويا اماشي ما خلى فيك والو رمضان، راك تشهى لي صوفي فيك كي تنوض مور الفطور، مور الظهر direct لا. اه تشهى، عنده les taches الله يبارك، هايلين تشهى، même كي تشوف هكذا تشهى، même ما تاكلش تشري او est-ce que على بالو او البيبري وحده. تشهى لي خويا. اه يتشهى حبيبي يتشهى. هذه هي ما انا عند حبيبنا هنايا، دوك انا نديرو la chaîne انا مقبل. Bien sûr. يجوزوا الناس وما يجوز في اماشي. نعم هو ما يجوزناش، يخدم ما عنده رجلو. معرفه هنايا. يخدم رجلو ما يجوزناش. L'intervention ندوزو ان شاء الله، ما بقناش بزاف على الاذان، واحد ما بقى ساعه. انا دائما مشاهدينا هنا في مدينه الابيار، انا نستمتع مع سي ماشي، نقصد شويه ال circulation ونقول لهم المشاهدين surtout les jeunes ما يديروش la vitesse خويا في الساعه الاخرى هذه وخلاص رمضان، يمشوا بلا عقل. اه oui لازم تمشي بلا عقل، نعم تجري على جال 5 دقائق ولا تحكوا على روحك خويا. انا والله ما بال moto. نجري. بال moto في البيار يخيط كاع خويا. اه والله والو، انا بال moto خرجها من داك، انا ما نخرجش بها زعما كل يوم، طوموبيل نبوجي بها نديبلاسي بها، sinon ال moto كي تكون سلكاله بك في البيار، parce que سلكاله تاع البيار باش تجي من الدار تهبط كش ما تشري تضرب ساعه زوج، هذا ما كان. جا ال moto 5 دقائق تفريها. هي 5، ما نقول لهم ما ديروش la vitesse les jeunes. اه oui لازم، خطيكم خطيكم خطيكم، ما طفر غير فيكم وفي والديكم، تبكي يماك باطل، نعم تبكي يماك باطل. مشاهدينا قال لكم اماشي واعر في ليسيس ما يخسرش، قال لك يجي في تريقو غير ما تدنا هكذا. اه mauvais perdant، انا سيكس كي نلعب سيكس ننسى روحي كاع، نلعب باش نربح. فكرت الايام والليالي وزمان العيد، وتفكرت رمضان في بلادي الحباب سهرة. يا حسرة عليا وين انا ارتميت بعيد، لمن يعذرني يزورني. ويزيد البشارة. توحشت البهجة ما نطولش نعمل دارة. نتمنى انه ان شاء الله ينجح يا رب. C'est un jeune bien. الله يعيشك. ونتمنى غلبوا شويه رمضان. على حساب البيض هذا ويغلبوا. نتفكر كيفاش كنت فيها نمشي ونجول، هي بيضا كلها حمامة يا محلاها. والأشياخ النطقة تغني تنشد وتقول، موسيقى وشعار زيد نغم الأوتار معاها. ناصر ça va على سلامتك، ça va ça va هيا فايح. واش يا خو ça va؟ تهضر لي عليها. ها هذا ادم حبيبي، هذا خاوتي صغار، هاد زوج خاوتي صغار. قولوا وين ساكن واش نحب. ما تسقسيش هذا يزعف بابا، هذا ما تسقسيش. وين ساكن واش نحب. قولوا وين ساكن. Non ما فهمش. T'habites où؟ مولوديا. مولوديا ما حدش قلت تسمع هذا عايش في اوروبا ويقول toujours. لا، هذا عايش هنا. اي والله. هادو ولاد حومتي، هذا مغرب ça fait bien longtemps و genre toujours en contact معايا، يحب مولوديا من بكري و chaque fois يبعث لي les messages، نقصر معاه بزاف، يحب مولوديا بزاف. Par contre هذا خوها وليك اللي يسمع في الدم. هذا اللي نسيبورتي. واش سيبورتي؟ جاجا. نديك معايا نزوروا المقام الرفيع ونزوروا القبور، ما الميمة دفنتها يرحمها مولايا. نزوروا المقام الرفيع ونزوروا القبور، ما الميمة دفنتها يرحمها مولايا. قبل وسندي والعقبة في بالكور، المرادية شحال من تفكيرة وحكاية، المدنية قبلها جبل سيدي بن نور، سهل يا ربي نروح ليهم نرتاح شقايا، البهجان نشوف يا حبيبي نديك معايا. تفكرت ايام وليالي وزمان العيد، وتفكرت رمضان في بلادي والحباب سهرة. يا حسرة عليا وين انا ارتميت بعيد، لم يعذرني يزورني زيد البشارة، وحشت البهجة ما نطولش نعمل دارة. نتفكر كيفاش كنت فيها نمشي ونجول، هي بيضا كلها حمامة يا محلاها. والأشياخ النطقة تغني تنشد تقول، موسيقى وشعار زيد نغم الأوتار معاها. راك تشوف حالة كارثية، شوف راك تشوف بعينك لهنا، شوف ستاد كشراه. غير صالح. ما تقدر دير فيه والو. هذا كان شباب مش فاولو هاد ال terrain خويا. غالبي هادو les six تاع ديال parmi les premiers six اللي داروهم en tartan هنا بالك في l'Algérie كامل، باش ما نقولش غير في Alger. شوف شرا الحاله qualité. ودوك كنت on profite l'occasion pour lancer un appel هكذا. Bon، شغل حنا en direct نقولها، انا شخصيا شغل نطلب، voilà، نمثل كيما نقولوا ولاد البيار، parce que ولاد البيار genre عباد بزاف يحبوا يلعبوا بالون وما يميريتيوش شغل ستاد كيما هدايا. ماذا بك شغل message للسلطات هادوما باش ياكتيفيو الحاله. شوفوا terrain كش راهو، الناس ماذا بها تجي تلعب بالون خير من دير عفايس واحد اخرين. ballon parce que كيما نقولوا ينسيك في عفايس بزاف، voilà، occupation كيما نقولوا. ماذا بهم شغل يشوفوا لهاد الحاله كش راهي، ماذا بهم يخدموه في اسرع وقت، parce que عباد بزاف ماذا بهم يلعبوا genre. كي الموت هذا نشوفوه. كارثه. تشوف كاين مهابل يجوا يلعبوا منك بصح ما يسلكوش على خير، كل ماتش يخرج واحد رافدين وبعيد شركش ما جيت تلعب تعشي في حاله واحده اخرى. للاسف. اذا الرساله لحقت، نداء راه هناك catastrophique، روحوا خدموا لهم ال terrain هذا تاع البيار. En urgence. En urgence. En urgence. شو غالبوا رمضان، قال لك نطلعوا للدار، نتكلوا على الله خويا. نجوزوا للدار. علينا برا على جال. لا لا، مازال الحال، ما تقلقش حمزه، على بالي. واش بوفون، واش supporter، واش supporter؟ Supporter مولوديا. ما تحب اماشي. اه، ماركة مع غليزان. يتبع. ايوا، وانت كي تكبر واش تولي؟ نولي gardien ان شاء الله. وين تلعب؟ في مولوديا. بلاصة تشاوشي مالا. اه. هاي خلاص، ان شاء الله شو عليها ماشي. هاوليك futur gardien تاعنا ان شاء الله. قال خدموا لنا الستاد تاعنا باش نقدروا نلعبوا. donc تقدر تلعب هكذا في terrain كيما هذا؟ تقدر؟ تقدرش؟ نطيحوا كش ما يصرالنا ولا. شوف. قال خدموا لنا الستاد. قولهم خدموا لنا terrain. خدموا لنا terrain باش هكذاك يولي مليح ونلعبوا فيه وكاع الناس يجوا له. باش كي نكبروا نلعبوا في مولوديا. باش كي نكبروا نلعبوا في مولوديا. باب عزون والساحة وباب الواد المشهور زيد البولوغي. اول حق الاذان، انا في المائده هنايا خويا زيوز، قول لهم الجمهور يشوفوا فيك حاجه مع صحه فطوركم هكذا. Voilà، كيما كنتوا تشوفوا لحقنا بالاذان سوا سوا. حمزه ما قدرش يستنى وحابب يبدا يقول، نقول لكم صحه فطوركم. اول حاجه. انا لهنا كامل، ها الوالد هدايا، خويا اسكو حبيبي الضيف تاعنا، plus مقران ثاني تصاحب العائله. واللي على شط البحر حتى القاع الصور، تما الموجة تجيني تجيني البشارة، توحشت البهجة وما نطولش نعمل دارة، نعمل دارة من عيون الازرق دار البابور سيدي مسعود، غير تما نديك معايا. زيوز خويا، ماكش تصبر خويا، الشربة الحاجة يعطيه الصحة، هاوليك صاد في الدار، هذا كان chauvin ما يحبش يستعرف، صح chauvin تاع مولوديا. ها كونفيرمانا. وابا في يصلي المرة في الجامع على جالنا وعجل الهداف يسمح لنا. انا بابا الله يرحمه كان مولوديا، كيفاش؟ ولادك ما خرجولكش حاجة واحدة أخرى؟ كاع نشوف. كاع ندخلوا في الصح. هاي خلاص، هيا مالا هكذا، هيا كاميرا تاعنا سفيان، نقولوا صحة فطورك، ما حبش. صحة فطوركم. او احنا نفطروه، هو راه يشوف. هاي يحبس نروحوا ياكل. نأديو الصلاة تاعنا ومن بعد نولوا المائدة. ان شاء الله، هاي نتكلوا على. فرحتونا كي جيتونا. يعطيك الصحة يما. يعطيك بالكم كالعادة شريطة. تهلط فيكم. ديرونجينا. ما كاش dérangement، رمضان ما فيش dérangement. فعلا، فعلا. ضياف تاع كون تاع كلش. شلاضة. كي نضل نحن رمضان نحب نجيب. هذه شطيطحة. شو حاجة هذه؟ شطيطحة دجاج، voilà، معروفة. هذه دار عمي، c'est un plat واش لحم، non، genre de مثوم، بصح ماشي مثوم. هذو les boulettes مخدومين بال fromage. هذو يحبوا من الحاجة. La viande hachée، le fromage، العكنوس. ولا انا جاي دار عمي تما. دار عمي. اه oui. Voilà، يطيبوا، بعد tu retires من la sauce، يبردوا. وتقليو. اه d'accord، دوك ندوقو. دوقو بالخبر. ذوقوا وعطوا الاخبار. رانا نشوفوا الحميس الدوراك، الله يبارك، يعطيك الصحة. ان شاء الله تعجبكم الماكله. نتفكر كيفاش كنت فيها نمشي ونجول، هي بيضا كلها حمامة يا محلاها. والأشياخ النطقة تغني تنشد وتقول، موسيقى وشعار زيد نغم الأوتار معاها. مشاهدينا مرحبا بكم مجددا، رانا في بيت عائلة اماشي، شبعنا الحمد لله. الحاج قادر ما كليتوش بزاف، هو اللي ما كلاش مسكين، ماش قادر ما يهدر، الله يبارك بصحته. انا دائما مع السي عزيوز، الوالد تاعو الاخ حمزه، نسيم زميل تاع اماشي في مولودية الجزائر، مقران. خونا مقران راهو ضيف كيما حنايا، هو حنا ضياف عنده. عزيز بصحتكم خويا الفطور، يعطيكم الصحة كي رحبتوا بنا هنايا. الله يسلمك، بلا مزية، ça fait plaisir كي زرتونا. انتم ولات famille لك الحال. شوية، وراك اه oui ولات. ça va دوك. Non انا ما قلت لك ما يغلبنيش. قادرة تهضر ما فرق. الحاج صحة فطورك، يعطيك الصحة خويا كي رحبت بينا هنايا. مرحبا بكم. انا نشوفك ما تنفسش كاع. خلاص ما مازال. مور التراويح زيد بزمان. انا ليا ابي الحاج، شفنا خونا زيد ما ياكلش كاع بزاف، ما ياكلش. ما خرجتلكش لك. او مع الريجيم. ريجيم. مع الريجيم. هذه هي. والحاج قلنا بلي يقولوا لنا بلي تبع بزاف وليدك في c'est normal. مولودية، ما تخليش كاع يدير رابي من ولا من. الحمد لله، هو ملي كان صغير وانا معاه. شغل تعبت معاه شويه. نهار دار dépistement هنا في ستاد البيار، في مولودية داروا dépistement، جاو les minimes داروا dépistement، هو كان ذاك الوقت benjamin. من هذيك للان الحمد لله. الحمد لله. ورجع راجل احكي لنا بصح، احكي لنا عمي الحاج كي حتى كيفاش حتى لقاك في وهران راح تشوفوا بلا ما على بالك. ايوا وهران وبلعباس. شغل déplacé معاه ما عندك نروح بلا ما يكون على باله. بلا ما يكون على باله. هيا نزلوا نشوفوا الاخ حمزه اللي راهو معنا ثاني، الاخ الشيخ الاكبر. حمزه قلنا حكينا هذيك l'anecdote تاع كيفاش انت تلاقيت مع الشيخ في الصاد واحد وانت ما على بالك. والله قصه، اولا مرحب بكم. يعطيك الصحة. ونشكركم على الحضور تاعكم، شرفتونا بالحضور يا اخي. والقصه هذه هي قصه طريفه. انا واحد اولا من مشجعي ومناصري مولودية في الجزائر، صافي ملي كنا صغار كما نقول لك، مناصره مولودية الجزائر في عائله اماشي تبدا شغل c'est héréditaire، ورثناها جد عن اب عن ابن وهي رايحه ان شاء الله. قلت لك الطريقه هذه، انا كنت في الصاد. voilà ن déplacer بزاف، نروح نشوف مولوديا. Une fois في وهران نروح، عيط لي الاب وقال لي وين راك، وعلى بالي بلي كنت في وهران نروح نشوف مولوديا مع راس الضربه هذه. عيط لي قال لي شوف شوف tribune officielle. انا شغل j'ai pas ما استنيتش que بابا نصيبو في tribune officielle، جا déplaça باش ي supporter مولوديا. هذاك. كان c'était زعما stade à côté، قال 20 ولا بولوغين on se comprend، بصح باش يقطع حوالي 400 كيلومتر نصيبو في tribune officielle اللي يشجع مولوديا. انسان مربي، طايع والديه. الحمد لله. امر صلاه في المسجد، هاد الامور ما شاء الله déjà هذه la base. ويزيد يحب المولوديه ويحب البالون، ربي يوفقه ان شاء الله. إن شاء الله. ان شاء الله امين. وشوفوا نسيم جليل اللي مصباح نسيم اسكو حبيبي. اسكو خويا فطر معنا. حبيبي خويا. ان شاء الله كاع تنجحوا انتم. ان شاء الله. كي ان شاء الله. هو déjà هكذا كيما ان شاء الله وصلنا يمد لنا espoir باللي malgré jeune هكذا ما كاينش شكون يعاونك منا، mais ان شاء الله يلحق وقتك يلحق وقتك. وان شاء الله يصرى لي. وانا ما تجينيش كيما قلت لك قبل ماشي مغرب، انا نعرف واش يسوى. خويا ماذا بيا نسقسيك بعض الاسئله خفيفه باش الجمهور تاعنا يحب يعرفك اكثر واكثر. حكينا برا، حكينا على البالون، حكينا على مولودية، حكينا على les débuts تاعك JSB. دوكا حكي لنا خويا، قالوا لنا ال plat préféré تاعك دار عمي هذاك. شويه انا عندي دار عمي beaucoup plus الرشتة. انا رشتة نموت عليه. نجو الخطره الجايه. نعرضوكم ان شاء الله على رشتة. وانت شفتك في الشوربه ما رحمتش بالخف فريتها. الشوربه لازم برمضان، الشوربه لازم démarrer بها. شنو عطاها يا ربي واحد كان score محترم، نتيجه محترمه. يقاوم به هذا ال score هذا. ال record، عندي record. ثاني شفت بوراك وتنوع ثاني. عندي العجوز تهلا في البوراك. بوراك فرماج ولا viande من ذاك fruits de mer حاجه. هذه هي. ومن بعد ثاني شفناك نقولوا في حاجة حلويات انت مع القلابز ولا les tartes، ما شفناك شريتهم كاع لك. إيه مليحه، رمضان ماشي كاع يجيك شهر في العام ت profiter، parce que تقلب اللوز صح، c'est vrai بالك تلقاه على العام يتباع، mais شغل البنه تاعو في رمضان وحدها. صافي قلب اللوز انت. قلب اللوز. قلب اللوز وحاجة زلابية خطير. Je préfère قلب اللوز. باللي يشقاو زعما. انا ما نتشهاش، يعني شغل ما نتشهاش زعما، mais عندي قلب اللوز نحب ناكله بزاف في رمضان. هيا يقول لهم المشاهدين كلمة أخيرة، سلمنا على كاع la famille اماشي هنايا وين ما كانوا، la famille تاع خوالك ثاني، وايضا نقول لهم كلمة للجمهور بمناسبة عيد الفطر المبارك. Bon، احنا نقول لكم يعطيكم الصحة، ان شاء الله تكونوا جوزتوا la journée هذه جوزتوها bien، ان شاء الله يكون مع حمزة، مع كامل ضيافنا، ان شاء الله تكون جازت bien. رمضان ان شاء الله هو قريب يخلص، وان شاء الله نكونوا من العباد اللي داروا بخير ان شاء الله، وربي يتقبل منا، والعيد قريب، ونقول لكم صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير، والعقوبة العام الجاي ان شاء الله. ان شاء الله. اذا هذا هو اماشي، اللاعب الشاب تاعنا، اكتشفتوه كما ما عرفتوش من قبل، خفيف الروح هكذايا كما اكتشفنا. انا شخصيا ما كنتش نعرفه هكذايا، وان شاء الله عنده مستقبل زاهر في كره القدم مع مولودية الجزائر، راح يكون عنده كما يقول لك واش يقولوا في الميدان، كما كان سجل هدف امام سريع غليزان اللي كان هدف رائع. للاسف خلصت حصة top الهداف، سنة كنا نكلاسيوه مع اجمل الاهداف، صار العام الجاي وعندنا اماشي اللي يسجل اهداف واحدة اخرى. هكذا جمهورنا لحقنا النهايه، يعطيكم الصحة كل عائلة اماشي، كل العائلات اللي استقبلونا في هذا رمضان، مختلف الولايات من مغنيات، تلمسان، وهران، الى العاصمة قسنطينه، عنابه، جلفه، هادو تيزي وزو كامل استضيفوا قناة الهداف في هذا رمضان. ان شاء الله كنا خفاف عليكم، نتلاقاو الموسم القادم دائما في حصة يوم مع لاعب، وان شاء الله اماشي يكون افضل من راه هكذا، وان شاء الله نكونوا عندنا نسيم العام الجاي. هيا ابقوا في امان الله، صحة فطوركم، صحة رمضانكم، وصحة عيدكم، السلام عليكم. تفكرت وجرت دمعتي زادت لي تنكيد، سخونة تحرق فوق خدي خلاتي مارا. تفكرت الايام والليالي وزمان العيد، وتفكرت رمضان في بلادي الحباب سهرة. يا حسرة عليا وين نار تميت بعيد، لمن يعذرني يزورني يزيد البشارة، توحشت البهجة ما نطولشي نعمل دارة.